السلام عليكم إخواني أخواتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى ألف خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، وسنة سعيدة مسبقا. اليوم غنقدم لكم أكلة سريعة وكيسميوها باستيشيو، سميتها باستيشيو. المهم كناخذوا بطاطا كنقطعوها بطريفات صغار، من بعد كتدهن بالزيت وتدخل الفران. وهنايا كاينه مقلة فيها البصله مقطعه، كنزيدوها شوية الزيت وشوية ديال هذه الصوجه، ايوا نخلوها تبدا تقلى شوية حتى تنسجم. من بعد كناخد جيره كندير فيها 3 البيضات، كندير فيها 3 البيضات ودانون مسوس، كنزيد واحد الكاس ديال الحليب، من بعد شوية الابزار الزعتر كنحكوه بين يدينا ونديروه. هذه جوج معلقه ونص ديال النشا، كيتحركوا ينسجموا بعضياتهم، وكنخليوهم باش مني طيب البطاطا كنديرها في كيتخلطوا. من بعد كيتخووا فوق من البطاطا اللي طابت في الفران. كنضيفوا البصله اللي شلضناها اللي حمرناها مع الزيت وشوية الصوجه وشوية الملح، كنسرحوها فوق منها. من بعد كنزيدوا لها شوية الزيتون مقطع، ها كيتستف من فوق منها كامل. كتجي زوينة هاد الطريقة وسريعة واكله خفيفة وظريفه. من بعد كيتزاد فوق منها داك الخليط ديال النشا والحليب والبيض ودانون مسوس، كيتغطاو بها. من بعد كناخدو داك الفرماج مربع وكيتستف منها، ولا كان اللي بغى يحك الفرماج الاحمر كيتحك ويتغطى بها كلها. حنا كان موجود عندنا هذا الفرماج هذا ودرنا ليه بحال هكذا. ايوا المهم كنردوها للفران، من بعد ما طيب كنقدمها لكم بالصحة والراحة. هذه هي النهاية ديال الاكلة الخفيفة.